قلتي انت جاي من جاي؟ من ولاد تيمة تارودان. من ولاد تيمة. ولاد تارودان، تارودان عمالة تارودان. لا تيمة هوارة 44. خطفك هاد السمسار هذا ما كنتي داريش هزك. ما هزني. هادو اللي جابوك اليوم ضربوك، تكرفصوا عليك. شحال عندك من عام عبد القادر؟ شي 21 عام. لا دابا شحال عندك من عام؟ هذه درك ما حاسب شحال عمري بعد 72. زين 72. 72 عندي. عندك 44 عام دابا. 44. مشاهدي قناة الشعب، قناة شوف تي في، مرحبا بكم في البث المباشر مباشرة من نواحي المحمدية. القصة اللي غتسمعوا اليوم من بين أكثر القصص مؤثرة. القصة اللي غتسمعوا اليوم ما تمناوش حتى شي واحد أنها تصرى ليه ولا تصرى شي واحد من العائلة ديالو. عبد القادر اللي نقدروا نقولوا جا من ولاد تيمة هنا مدينة المحمدية عن طريق الصدفة. عبد القادر مسكين قال لك كان جالس بحالو بحال جميع الناس، حتى جا عنده واحد سمسار هزو خطفو جابو من ولاد تيمة للمحمدية، باعوا لواحد العائلة بواحد القدر بسيط ديال المال. عبد القادر قال واقيلا هاد العائلة غيربيوني، واقيلا هاد العائلة غيتهلاو فيا. عبد القادر ولا كيسرح البهيم، عبد القادر ولا عايش وسط من الحيوانات، عبد القادر ولاو كيضربوه وكيتكرفصوا عليه حتى نسوه والديه. عبد القادر بكثرة العصا وبكثرة العيشة وسط من البهيم ولا كيعرف كيفاش يتواصل مع البهيم. سي عبد القادر عاود ليا من الاول كيفاش كان في عمرك 5 سنين وكيفاش خطفك هاد السيد هذا؟ خطفني اخويا من إزكان الهواره، إزكان عملت الهواره. كمل ليا ملي خطفك عاود ليا. إزكان. اها ملي خطفك فين جابك؟ عاود ليا كيفاش جيتي للمحمديه؟ بالطوموبيل الكحله. اها. جابني بالطوموبيل، ما نقولش عليهم هادو قرابة ليا. اها. اخويا هذاك يخطب لي راه حنا راه كلشي عارفين الناس، راه كلشي عارفين. يعني جابك من هواره جابك المحمدية. واخا ملي جابوك هاد العائلة هادي فاش خدمتي؟ اش درتي؟ اش قليتي؟ فاش وليتي خدام؟ كنت عساس، كنت ندير كل شيء، كنت نخدم هكا، نخدم في الجردة، كنخدم في كل شيء. قلت لي يا عبد القادر كانوا كيتعداو عليك. كيتعداو عليا بزاف. باش كيتعداو عليك يا عبد القادر؟ عاود ليا. بزاف كيتعداو عليا. باش تعداو عليك يا عبد القادر؟ بالعصا. كانوا كيضربوك؟ يضربوني. علاش كيضربوك؟ كيضربوني. فاش كنتي خدام عندهم عبد القادر؟ كيضربوني مزيان وكيضربوني وكل شيء. لا قلت لك فاش كنتي خدام عندهم عبد القادر انت؟ كنت عساس عندهم وعساس عند الاخرين وعساس عند هذا وعساس عند هذا وعساس عند هذا وراه كيتعداو. يعني كنتي خدام عندهم؟ وكانوا مهرين فيك شوية يوكلوك يشربوك ولا والو؟ كنبات في الزنقة، انا 12 عام وانا نبات في الزنقة. هربتي منهم قول لي. قتلتوهم مشيت للزنقه. كيفاش مشيتي للزنقه عبد القادر؟ عاود لي عبد القادر شوف، ما تخاف ما تخلع ما والو، حنا معاك حتى حاجة ما تاديك. راجل حسيت بك بحال مخلوع، قلت لي خايف يديوني. والله ما نتخلع. ما تخافش حنا معاك ياك عبد القادر. شوف عاود لي السي عبد القادر كيفاش هربتي ليهم؟ جيت لراسي كلشي، خرجت لراسي. هربتي راسك؟ جيت راسي قنعت. كنتي عاودتي لي قلت لي حشوه، قلت لهم ديروا لي la CNSS. ما بغاوش. علاش ما بغاوش يديروا لك la CNSS عبد القادر؟ ما بغاوش. عبد القادر شحال ديال الوقت مشيتي والديك؟ نقول شي 12. انا مشيت وجيت، مشيت هذيك الخطرة مشيت قلبت ما لقيتش. مشيت وما لقيتش. حاولت انك تقلب على عائلتك وما لقيتيهمش عبد القادر. مشيت بلاتي، مشيت للجامعة. مشيت للجامعات. مشيت الجامعة ديال مشيت الجامعة ديال بن الخلف في مدام علالي. مشيت انا للهواره ديال القيادة ديال الهواره، سولت تما ما قالوا لي طلعيتوا عليه، قال لي طلعيتوا عليه. مشيتي ما عيطوش لك؟ ما عيطوا لياش. واخا عبد القادر هاد السيد اللي خطفك هاد السمسار هذا كتعرفو؟ اييه ولي صافي هضرنا على هذا. دابا هذاك هما اللي خطفوني صافي. شو علاش خايف من دوك اللي خطفوك؟ راه مشاو ما غيرجعوش لك. الحمد لله حنا في دولة الحق والقانون، ما نخاف. قول لي كيفاش درت خطفك وفين كيسكون اللي خطفك؟ حنا عرفنا القانون وعارفين كلشي القانون، عارف قانون، عارف قانون في الطرقان وعارف قانون في كلشي. واخا عبد القادر عائلتك حاولت تقلب عليهم ولا ما لقيتيهمش؟ غنشوفهم ان شاء الله، من الله جاد الله ولقوا هاد الوالدين. توحشتي باك وامك عبد القادر؟ الا كانوا كيشوفوك باك وامك دابا اش تبغي تقول لهم اخويا العزيز؟ نفرح فرح، غتفرح لا شتي باك وامك. الاخوان الله يرحم الوالدين، كنتمنى انكم تبارطاجيو هذا ال live، واللي كيعرفوا الناس ديال الهواره، اللي كيعرفوا راه هو كاين في المحمدية، اللي كيعرفوا يبارطاجي هذا ال live على اوسع نطاق، كنتمناو انه يلقى العائلة ديالو، فنبارطاجيو الخيرية. كيفاش خيرية؟ اللي ما لقيتهمش غندخل الخيرية. يعني دابا فين كتعيش؟ اش كتاكل؟ اش كتشرب؟ الناس معاونين كيعاونوني، اللي كاين شي حاجة كيعاونوني، يعطوني بالناكل، كاين اللي كيعطيني بالناكل كلشي. يعني الناس كيتعاونوا معاك، ولكن دابا الشتا والبرد انت كيفاش كتعيش يا عبد القادر في الزنقة؟ مشيت للرباط السلا. مشيت للرباط راه 10 ايام وانا في الرباط، يلاه اليوم مشيت للرباط. مشيتي حتى للرباط عبد القادر؟ مشيت للرباط، عمالة الرباط. اش تمشي دير في الرباط؟ تمشي تقلب على عائلتك ولا مشيتي تمشي دير فيها؟ مشيت تما، مشيت ندير la carte ديالي. مشيت تبدل la carte؟ على حساب la carte ديالي باش نعرف. الاخوان ها انتم الاخوان، راه هو déjà بان في برنامج مختفون، ياك بنتي في مختفون. اييه. فها انتم الاخوان هذه المعلومات، ها العنوان ديالو، فكنتمنى انكم تبارطاجيو هذا ال live هذا الاخوان، الله يرحم الوالدين، بارطاجيو هذا ال live. ها انتم الاخوان، عبد القادر الحي بن محمد، عبد القادر الحي بن محمد، ياك عندك شي خوت شي خواتات شي عائلة ولا والو؟ عندي خوتي كلشي، راه عندي كلشي. خوتك سميتهم خوتك عبد القادر؟ عندي محمد، عندي صلاح، عندي الهادي، عندي كلشي. الله. وفين هما؟ فين كاينين عايشين؟ هنا في المحمدية ولا فين؟ في اكادير 44. واش جاو قلبوا عليك ولا ما قلبوش عليك؟ علاش ما مشيتيش عندهم تقلب عليهم انت عبد القادر؟ علاش انت ما مشيتيش تقلبتي عليهم عبد القادر؟ انا كنقلب، راه كنمشي في كار، كنديك حتى لعند مول الكار كيران، كلشي كيعرفوني، كلشي كيران. هذيك ديال الدولة، الكار ديال الدولة. يعني مشيتي في الكيران قلبتي على عائلتك، قلبتي غزاله ديال الدولة ديال جلاله الملك. لا داعي دابا شوف، قلتي لي قلبتي مشيتي في الكيران ما لقيتيش عائلتك. لا مشيت كلشي بقلب. توحشتي ميمتك عبد القادر؟ توحشت الميمه. شحال ما شتيش امك عبد القادر دابا؟ ولا دوك راه جاية دوك السنين. شحال تقريبا ما شتيش ميمتك اخويا العزيز؟ سنين. ما كنمشي ليه يسكن، كنمشي ليه يتملو، كنمشي التاريخ، اما نخليه كل مدينة، كل مدينة كنمشي ليها. واخا عبد القادر، هاد الناس اللي اختطفوك كانوا كيضربوك؟ يضربوني. تعداو عليك قلتي لي. تعداو عليا بزاف. قلتي لي العذاب اللي داز عليك انت ما داز عليك العذاب. دوكا داز عليا العذاب ودازت عليا الشتاء، الليالي الشتاء، اكثر الشتاء. كيفاش كدير في الشتاء با عبد القادر؟ عاود لي الشتاء كيفاش كدير فيها؟ كنباتو اختي وخويا في الشتاء بزاف بزاف الشتاء. كرصاتك الشتاء عبد القادر؟ كرصاتنا الشتاء. كيفاش درتي كتعيش في وسط من الشتاء؟ يعني الشتاء والبرد والناس ناعسين وانت قلتي كنتي كتسرح، خدمتي سارح، خدموك سارح ديال البهايم وسط من الشتاء. هذيك هي اللي جاب، هذيك هي اللي جاب، هذيك هي اللي جاب اخويا، كلشي هذيك الايام هي على كلشي. واخا عبد القادر علاش ما تمشيش لدار العجزة تعيش فيها بما بانوا والديك؟ كيفوت شهر رمضان. علاش؟ كيفوت شهر رمضان، اما الناس وخوتي الحباب قال لي اقعد معنا تدوز معنا شهر رمضان. شكون هما الناس اللي قالوا لك بغيت تدوز معنا رمضان؟ الناس كلشي، الناس المحسنين. المحسنين. وهاد الجيران ديالك هنا كي كيتعاملوا معاك اخويا؟ كاين يتعامل معايا، كاين ما كيتعاملش معايا. شكون هما هادو؟ علاش ما كيتعاملوش معاك؟ قول لي. كل كاين الله، كاين مسكين كيعطيني، كاين ما يعطينيش، وحنا واكل. عبد القادر نسولك وجاوبني بصراحة ما تكذبش عليا. هذه جاوبتك، هذه الصراحة. انت عبد القادر هذا اللي خطفك مسامح ليه؟ مسامح ليه في الدنيا والاخرة. انت خاطفك ومكرفس عليك ومسامح ليه؟ مسامح ليه في الدنيا والاخرة. يعني واخا ضربك واخا وهذاك العائلة اللي كانوا كيتكرفسوا عليك انت مسامح ليهم؟ كيتكرفسوا عليهم. انت مسامح ليهم عبد القادر؟ مسامح ليهم. شحال عندك من عام عبد القادر دابا؟ انا عارف شحال عندك. فاش زيد نشوف. هانتوما الاخوان راه زيد في 1972. الاخوان اللي عرفوا ولا عارف على البلاصة فين كاين فها هو كاين هنايا في ديار العالية. ايوا وقفوا هنا في ديار العالية سولوه. عين تكي. انت كتكون في عين تكي. الاخوان يعني سولوا الناس اللي غيكون في عين تكي وراه ديما تيكون في عين تكي. نتمنى انكم تبارطاجيو هذا ال live. اللي كيعرف عليه شي معلومة راه ما وصلتنا عليه حتى شي خبر. يعني بزاف ديال الناس مؤخرا قالوا لهم عندنا شي خوت هنا في المحمدية ما عرفنا عليه والو، حتى واحد ما سول فيها الاخوان. فكنتمنى والله يرحم الوالدين انكم تعاونوا معنا باش نلقاو هذا السيد يلقى العائلة ديالو حتى راه توحشهم. ولا والله الخيرية في رمضان. يعني في رمضان تمشي للخيريه؟ غنمشي رمضان غنمشي للخيريه. واخا واش والديك ماتوا ولا باقي في الحياة؟ قلبتي عليهم؟ حيين، باقي حيين. باقي حيين، باقي ما ماتوش. قول لي باقي حيين. نديروا تحت التاكسي. باش تقولوا حنا الطاكسيات. ها انتم الاخوان قال لكم شوفوه راه هو دابا حنا الطاكسيات، كاين حنا الطاكسي ديال عين تكي راه سولوا عليه راه هو يعني عم قادر. اش كتاكل اش كتشرب كيفاش تعيش؟ كناكل على الناس وكناكل كل شيء على الناس وكل. ما الله يفك شوية جيرانك صحابك. مش شبعان، كناكل عند هذا وناكل عند هذا وناكل عند هذا وناكل عند هذا وكل شيء. وتتاكل عند هذا يعني؟ يا كناكل عند. وبالليل فين كتنعس فين كتبات با عبد القادر؟ كنبات في عين تكي. واش تنعس في شي دار في شي براكه؟ لا كنبات حدا حد في عين تكي في حدا حد العسال. كنعس في الزنقة؟ الزنقة. ومش خايفش يتكرفصوا عليك ولا يجيو لك الشفاره والشماكريه عبد القادر؟ لا كلشي كيعرفني، كلشي يعرفوني، كلشي يعرفوني. ودابا عبد القادر قول لي واللي بغى يجي يعاونك فين غادي يجي عندك يا عبد القادر؟ اللي بغى يجي يتعاون معاك غيتعاون معايا كنجي المبادئ عالية. الميكرو قرب الميكرو. مع 9 نعس. ها انتم الاخوان هو راه في ديار العالية حدا الطاكسيات كاين واحد ال pharmacien. هاد الطاكسيات فين كيديو هاد الطاكسيات هاد؟ نوبه كنجي على الطاكسيات، نوبه كنكون في عين تكي الصباح ليا. يعني كتكون في عين تكي ولا حدا الطاكسيات؟ كنكون عند تكي، كل ما كنا كنكون عند تكي. يعني كنعود المحمدية. يعني كتجي المحمدية بزاف كنعمر المحمدية. ولكن دابا الناس اللي بغاو يجيو عندك وبغاو يعاونوك اخويا عبد القادر فين غادي يلقاوك؟ يلقاوني هنا في عين هنا ولا في عين تكي ولا في المحمدية. حافظ نمره التليفون ديالك، النمرة اللي درت. غيصونوا عليا. فانتوما الاخوان يعني شي واحد يعيط ليه في الرقم ديالو وتعاونوا معاه. يعني بالنسبة للناس اللي كنعرفوا بعض المحسنين كيعيطوا كيقول لي صيفط لنا la carte في واتساب، عنده تليفون غير صغيور اللي عرفوا ولا كيعرف عليه شي معلومة، فانتوما نحاولوا نجيو هنا ونعاونوه، نتعاونوا معاه. راه كاين هنا مسكين راه كيعاني من التهميش، راه مسكين ما لاقي ما ياكل. شوفوا معنا الحالة ديالو الاخوان. يعني بزاف ديال الناس غيقولوا شي واحد تيقول لك شي غير ولا كنت مسطي، واش انت مسطي؟ والله ما مسطي كاع بعقلي. باش غنعرفك انت ما مسطيش؟ بعقلي. باش غنعرفك قول لي. والله الا بعقلي، والله الا بعقلي. ها انتم الاخوان يعني الناس اللي غيقولوا ان هذا مسطي راه ما مسطيش، راه بالعقل ديالو. كنتمناو انكم تبارطاجيو باش انه يلقى العائلة ديالو، حيت بغيناه مسكين يلقى عائلته. وهذا السيد عبد القادر ما عقلتيش على راسك منين خطفك هذا السيد؟ ما عقلتش كاع. لا بشوية، منين خطفك هذا الراجل هذا؟ عاوني منين خطفك؟ خطفنا من الهواره ولا التايمه تارودان. اش كنتي كدير ملي خطفك؟ كيفاش جالك؟ لا كيفاش جالك هزك؟ كيفاش جالك؟ من تارودان. لا كيفاش جا هزك؟ طوموبيل كحلة. جالك طوموبيل كحلة؟ كحلة بزاف. هزك وداك. دار جابني هنا. ما دار لك والو بعد؟ ما دار لي والو. هزك وداك لهاد الناس باعك ليهم. صافي وزاد. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام كنتمناو انكم تعاونوا مع هذا السيد هذا، وكنتمناو انكم تبارطاجيو هذا ال live على اوسع نطاق باش انه يلقى العائلة ديالو. الى هنا مشاهدي قناة الشعب، قناة شفت فينا في هذا القدر، على امل ان نلقاكم بث مباشر اخر. شكرا ولا.